السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يد وجهان الأنصاري. قبل ما نبدأ فيديو النهاردة هنجاوب على سؤال الحلقة. هو في كان حلقتين أنا نسيت أجاوب على السؤال بتاع اللي هي من هي أول شهادة في الإسلام، فجاوبت السؤال الحلقة اللي قبليها، فهجاوب سؤال الحلقة اللي هي السؤال بيقول ما هي أول شهيدة في الإسلام، وهي سمية بنت الخياط، وهي كمان اسمها أم عمار بن ياسر رضي الله عنها. تمام. وكان في سؤال تاني، لماذا لقب النبي أبا بكر رضي الله عنه بالصديق؟ لأنه كان دايما أول من يصدقه في أي خبر ينزل عن النبي. أي خبر بيقول النبي صلى الله عليه وسلم كان بيصدقه على طول، من غير أي مناقشة، من غير أي كلام بيصدقه. طبعا الصادق الأمين رضي الله عنه أجمعين، صحابتنا والنبي صلى الله عليه وسلم. تمام. جاوبنا على الأسئلة، ودلوقتي هنبدأ حلقة النهاردة. وسؤال النهاردة بيقول ماذا لقب عثمان ابن عفان رضي الله عنه، وليه لقب باللقب ده؟ يعني في لقب أطلق على عثمان ابن عفان، وكمان ليه أطلق عليه هذا اللقب؟ إن شاء الله نجاوب مع بعض ونجدد معلوماتنا في ديننا، وكمان عن الصحابة رضي الله عنهم. هنبدأ فيديو النهاردة. الفيديو النهاردة عبارة عن رسمة لوحدة، عبارة عن رسمة فراشة، والوحدة النهاردة بنستخدم فيها قطن سميك شوية، علشان هي عبارة يعني ممكن توصفيها ان هو شغل دانتيل، بس انا حبيت اعمل معاكم الوحدة بخيط اليزا كوتون جولد. الخيط سميك شوية، واستخدمت فيه ابرة رقم 3. تمام. فلو حد حابب المقاس يبقى اصغر من كده، يبقى حضرتك هتستخدمي خيط ارفع من دوت شوية. مقاس السلسلة 46 سنتي، 46 سنتي، علشان نبقى واخدين بالنا المسافة بتبقى كبيرة. تمام. يبقى المناسب ليها ممكن تعملي مفرش سرير او مفرش سفرة، هتبقى بتديك يعني مجال كبير، لان الوحدة بتبقى كبيرة. تمام. ان شاء الله ربنا يقدرنا ونعملها مع بعض ونكملها. اول حاجة بعملها دلوقتي، هبدأ بداية السطر التاني بعد السلاسل، وهخش في الغرزة التامنة، فعد 1 2 3 4 5 6 7 8، وهعمل عمود بلفة، وبعدين هعمل 2 سلسلة. انا عملت غرز زيادة، 1 2، وفي التالتة كده بدخل بعمل 1 2، وبعمل 1 2، وفي التالتة بدخل بالشكل ده. تمام. احنا عندنا 102 غرزة سلسلة، بتشتغل 102 زي ما انتوا شايفين، في كل عمود فراغات، كل 2 سلسلة بنعملي عمود في التالتة، 2 سلسلة وبنعد 1 2، وفي التالتة كده بتدخلي تعملي الوحدة بتاعتنا. تمام. هكمل انا لغاية اخر السطر. تمام. عملنا الوحدات بتاعتنا، والوحدات عبارة عن 33 وحدة مفرغة. تمام. الخطوة التانية، طبعا انت ممكن عشان ما تتعبيش في عد السلاسل تعملي سلاسل زيادة زي ما انا عملت الزيادة، والوحدات عدتهم لغاية لما وصلوا 33 وحدة، وبعد كده عملت ايه، سبت السلاسل الزيادة، ممكن افكها بعد كده واقصها عادي يعني. تمام. بنطلع الدور التاني ب1 2 3 4 5، وبلف الشغل، بدخل في العمود الاولاني كده اللي عليه الدور، بعمل عمود، وبعدين 2 سلسلة وعمود. تمام. باجي ادخل في الفراغ هنا وبعمل عمود، 2 عمود، وفوق العمود هنا بعمل عمود، بملى اول فراغ وتاني فراغ كمان بملاه بالشكل ده. تمام. وبدخل في
عمود بعمل عمود. كده عملت وحدتين مليتهم، وبعدين بمشي 2 سلسلة عمود لغاية الآخر لما أوصل بعد 25 وحدة. بشتغل بالشكل ده 25 وحدة. تمام. هكمل أنا 25 للآخر هنا خالص لغاية لما أوصل للجزء ده. هنا بعد 1 2 الاتنين دول هعمل فيهم زي كده هنا. تمام. نفس اللي عملته هنا هعمله في الآخر هنا. تمام. هكمل أنا الوحدات وارجع تاني. أنا جيت كده أهي عملتها للآخر أهو. عملت كل الوحدات بالشكل ده 25 وحدة، وبعدين جينا في الأربعة الأخرانيين وجينا في الاتنين الأولانيين دول عملنا عمود، 2 عمود ومليناهم زي الايه، زي أول ما اشتغلنا بالظبط. تمام كده. 2 برضو عمود، وفوق العمود هنا عمود بلفة. 2 سلسلة عمود، و2 سلسلة وعمود. 1 2 في الغرزة التالتة هنا عمود بلفة. تمام. ادي الخطوة التانية. بطلع 1 2 3 بلف الشغل، وباجي هنا اعمل عمود في اول عمود يقابلني، سوري 3 4 5، واول عمود في يقابلني بعمل فيه عمود بلفة. وبعدين باجي هنا بشتغل عمود كده، 2 عمود كده، 3 عمود كده، 4 عمود كده، 5 عمود، 6 7 8 9 10 عمود بلفة. تمام. عملنا 10 يعني عملنا الوحدة اللي قبل السطر بتاعنا. تمام. بعمل 2 سلسلة وبمشي 25 وحدة تاني. تمام. 2 سلسلة وبمشي لغاية آخر السطر اللي هو في الرسمة بتاعتي. تمام. بمشي كل ده لغاية لما اوصل لهنا. تمام. احنا كده عملنا البداية. تمام. وفي الآخر هنا وصلنا بعد 25 وحدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 وحدة. بيجي هنا فوق العواميد اللي احنا عملناهم النوبة اللي فاتت، بمشي فوق كل عمود بعمل عمود كده 3 كده 4 كده 5 كده 6 و7 وهنعمل 3 زيادة في الشغل بتاعنا في الوحدات اللي وراها. بعمل 11 12 13 عمود بلفة، وبعدين 1 2 3 وباجي هنا في الغرزة دي وبعمل عمود. تمام بالشكل ده. البداية زي الايه النهاية نفس الطريقة اهي. تمام. هنطلع السطر الجديد. بنيجي نطلع السطر الجديد وبعمل 1 2 3 4 5 وبلف الشغل كده وبطلع بعمل وحدة هنا فوق العمود بعمل عمود. تمام. وبعدين بشتغل ال4 عمود دول، بعمل 1 2 كده 3 كده 4. تمام. وبعدين 2 سلسلة وبسيب هنا 1 2 وفي التالت هنا بطلع اعمل ال4 التانيين. ادي 1 2 3
4. تمام. وهبدأ أعمل 1 2 وهعمل العمود، وهمشي برضو 2 سلسلة عمود لغاية لما اوصل للناحية التانية، وهعملها زيها بالظبط. تمام. ادي السطر الرابع، 1 2 3 4. هكمل انا ولغاية لما اوصل هنا واعمل الغرزة بتاعتي. تمام. كده خلصنا الناحيتين، وجينا طلعنا من الناحية التانية ببداية 5 سلاسل وعمود. تمام. احنا حفظنا كده الحوار بتاعنا وبداية السلاسل بتطلع ازاي، فسهلنا الموضوع عملناه. بمشي انا بعمود سلسلة، سوري، عمود فوق كل عمود لغاية اخر المجموعة دي. هقول لكم هنعمل ايه. كده الاربعة الاولانيين، وبعدين هنا دخلنا في 2 سلسلة اشتغلناهم، 2 عمود فيهم، وبعدين فوق العمود ده عملنا عمود واشتغلنا بقية العمود. تمام بالشكل ده. جينا هنا عملنا زيادة ايه، دخلنا في الوحدة الاتنين سلاسل دول عملنا 2 عمود، وفوق العمود الاخراني عملنا عمود. موضوع سهل جدا وعمود بلفة، ممكن تعملي الرسمة دي بمنتهى السهولة. تمام. الخيط اللي انت عايزاه اهو الشكل بتاعي السطر ده. وبعدين نكمل بقية السطر 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، عملنا 2 وحدة مفرغة، بعدين دخلنا هنا عملنا عمود، 2 عمود، فوق العمود عمود. هذه وحدة. الوحدة التانية فوق العمود عمود، والوحدة التالتة. الوحدتين بيعملوا 7 مواعيد، والثلاث وحدات بيعملوا 10. تمام. يبقى كده 10 عمود ورا بعض اهي. بعدين 2 سلسلة، هنعمل عمود، وحدة مفرغة، 2 وحدة مفرغة بالشكل ده، 3 وحدة مفرغة، 4 وحدة، 5 6. تمام. بعد ما نعمل 6 وحدات فاضيين، 1 2 3 4 5 6، باجي هنا وبعمل 2 عمود في الفراغ فوق العمود الاخراني، يبقوا كده 4 عمود. بطلع 2 سلسلة عمود وبعمل 6 تاني. تمام. انا مش هعملهم في الفيديو، هعملهم برا زي دول، بكرر هنا كل اللي انا عملته كده. تمام. من اول الجزئية دي كده بكرر نفس اللي انا عملته هنا، يعني بعمل 6 وحدات، 1 2 3 4 5 6، وبعدين بعد ال6 دول بعمل ال3 وحدات مليانين 3، وبعدين بعمل 2 فاضيين، وبعدين بشتغل فوق الغرز دي العواميد بتاعتي. تمام. يعني نفس اللي عملته هنا هعمله الناحية التانية، مفيش اي جديد، وهكمل انا لاخر السطر وهرجع لكم. كده السطر خلص. تمام. اهو عملنا نفس اللي احنا عملناه في اول السطر عملناه في اخر السطر، وده النص بتاعنا اللي فرق بين اليمين والشمال. تمام. ببدأ السطر الجديد بنفس الغرزة 5 سلاسل عمود. تمام. بعدين باجي هنا على اول العواميد بعمل 1 2 3 4 كده، 5 6 1 2 3 4 5 6 7. تمام. يعني وحدة 1 2 3 4 ووحدة تانية. تمام. بعمل 2 سلسلة وبعدي 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود. تمام. و2 سلسلة بعمل هنا عمود.
وبمشي في الغرز هنا ب16 عمود بلفة. ده اول عمود، ده تاني عمود، ده التالت، هنا الرابع، هنا 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 عمود بلفة. تمام، ادي السطر الجديد بدايته كده. تمام، بعدين بطلع 2 سلسلة عمود واعمل وحدة فاضية، 2 سلسلة عمود، 2 وحدة، 2 سلسلة عمود، 3، 2 سلسلة عمود، 4، 2 سلسلة عمود، 5، 1 2 3 4 5. هنعمل 1 2 3 4 5 6. بنعمل كمان غرزتين. باجي هنا فوق الغرزة بتاعتي، اتأكد بس احنا عملنا 16 هنا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 مظبوطين كده. وعملنا عملنا 7، وبعدين وحدة فاضية، وبعدين عملنا 4 عمود. دي 1 وده 2 3 4. تمام، بعدين 2 سلسلة، وبعدين دخلنا عملنا عمود، وبدأنا نعمل جوه الفراغات كده 2 عمود، كده 3، كده 4، كده 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. وهنا كمان نعمل 14 كمان 15 في نفس المكان، وبعدين عمود 16 عمود بلفة. نطلع 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، تاني وحدة فاضية، التالتة كده، الرابعة بالشكل ده، وبعدين الخامسة. تمام، عملنا 5 وحدات فاضية. ادي الشكل بتاعي. تمام اهو. بعدين بطلع فوق ال4 دول، فوق كل عمود عمود. عملت عمود، وده التاني، وده التالت، وده الرابع، و2 سلسلة عمود، ونفس اللي عملته يمين هنا، يميني كده، يميني هعمله الناحية التانية شمال بنفس التفاصيل. تمام، هعيد كل ده الناحية التانية، لان الفراشة مقسومة نصين، نص يمين ونص ايه شمال. هكمل انا لاخر السطر وارجع لكم. انا كده خلصت السطر زي ما انتوا شايفين، نص الايه الفراشة كده في الجزء ده. تمام، ودي البداية بتاعتي. طبعا المسافة كبيرة علشان احنا قلنا الخيط اللي زي كنتم قلتوا كان سميك، والإبرة رقم 3 كمان. الإبرة ديت ضيقة، ممكن كمان تستخدمي 4 يعني عشان هيبقى عامل أوسع شوية. فممكن تستخدمي كمان 2 بس، هتبقى صغيرة قوي عليه. فانت لو استخدمتي إبرة رقم 2 أو 1/10 والخيط رفيع، هيبقى يدي مسافة قليلة قوي. يمكن كمان تبقى النص بالنص، يعني بدل الوحدة بتبقى مثلا زي ما قلنا
كبيرة بالشكل ده، ممكن تبقى بالشكل ده حجمها كده لما الخيط يصغر. نبقى نخلي بالنا بس عشان ايه موضوع الخيط ده مهم جدا. انا هكتفي دلوقتي بالقدر ده من الفيديو علشان مطولش عليكم، والفيديو هيبقى كذا جزء طبعا لان الشغل بتاعنا دانتيل وخطوة بخطوة، ولازم قوي نخلي بالنا من كل خطوة. عدد الغرز مهم قوي في الرسومات اللي بتبقى عبارة عن رسمة انت بتطبقيها، مش مجرد غرز او غرزة متكون من 3 اسطر وبتعيديها، او سطرين او سطر واحد. لا، دي عبارة عن رسمة كل سطر فيها مختلف، كل سطر فيها مختلف، ولذلك احنا بنسميها وهي من اصعب الشغل بتاعنا، لان اي غلطة فيها بتبقى فيها مشكلة وبتضطر تفكي. فهي بس مجرد شوية دقة صغيرة مع بعض، واللي حابب يعمل اسكرين للرسمة من اول هنا اهي باينة معاكم. تمام، هكتفي بالقدر دوت، ونتقابل بإذن الله في الجزء التاني من الفيديو.